دينا بيتنا بالدمات، بيتنا جديد طبعا، طابقين فوق بيت اهلي الو لاخوي، طابقين هذول يعني احنا قلنا بنكون حالنا فيهم يعني كشباب، يعني بنبدا حياتنا بنبدا مستقبلنا فيهم، رجعنا لقيناهم كم ركام صراحه. الجديدة تعبين، تعب أخوي، تعب والدي معنا، تعب العمر اللي راح وتعب العمر اللي جاي، لسه والله احنا مديونين في هذه البلد، يعني أكيد أي حدا بنا وجرب البنا بيعرف قديش هو مكلف في غزة. حتى هو مدمر، مش قادر أنا أستغنى يعني عن خزاعة وعن المكان اللي أنا عشت فيه 26 سنة.